السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم الدرس الرابع من برنامج سويش ماكس. تعرفنا في الدرس السابق على مجموعة من الخصائص. اليوم نتعرف على قائمة فايل. قائمة فايل وهو أول حاجة عندنا فيها نيو. النيو ديت لإنشاء فيلم جديد، وفي عندنا كمان النيو موفي وهو إنشاء قالب، كمان الأوبن اللي هو لاستدعاء فيلم سبق حفظه. أما السيف از فهي لحفظ الملف الأول مرة أو لحفظ الفيلم الأول مرة. اما عندنا سيف فهي لحفظ التعديلات، وكمان عندنا كلوز لاغلاق الفيلم، وكلوز اول لاغلاق جميع الافلام المتواجده عندنا في المسرح. طيب كمان عندنا في موجود في قائمه فايل في حاجه اسمها اكسبورت. اكسبورت هو التصدير. البرنامج بتاعنا بيصدر ليه؟ رقم واحد اللي هو اس دبليو اف وهو الفلاش. رقم اتنين HTML زائد SWF اللي هو عندنا صفحة انترنت وبداخلها برنامج الفلاش. كمان EXE اللي هو البروجكت، وده عبارة عن برنامج AVI وهو عبارة عن فيلم. أما GIF هو عبارة عن صورة متحركة. وبكده نكون قد انتهينا من الدرس الرابع.